chrono. صباح النور. اليوم في صباح 3 النور دقائق. اللي يسمعوا فيها. أي والله لا ما نبطاش بقدر ربي. باش نحكي لك على النادي الافريقي واللي صار البارح في خصوص المنع من الانتدابات وقرار المنع من الانتدابات اللي في الاخر ما نجمش النادي الافريقي يرفع القرار هذا في اخر نهار من الميركاتو ولا الشتوي. والافريقي نهار الجمعة اكد انه وفر الفلوس نتاع 12 ملف ودعهم في البنك المركزي عبر البنك الوسيط. نهار السبت والأحد نعرفوا فما week-end، فماش خدمه. البارح الاثنين 7 ديسمبر اخر اجل لتاهيل الملاعبيه والنجاة من قرار رفع المنع من الانتدابات. donc البنك المركزي وحسب مصادر موثوقة اتصلنا بها البارح تقول انه الملفات هذه ال 12 اللي نحكيو عليها ما وصلوش الكل. لهنا وصل ملف واحد البارح، هو ملف حسين داي جزائري اللي فيه 200 الف اورو من اجل خلاص صفقة اللاعب زين الدين بوتمان. هذا بالنسبة للملف الوحيد، ما فماش 12 ملف وصلوا للبنك المركزي. البنك المركزي يقول لك راهو عبارة النادي الافريقي هز فلوس لل banque centrale، راهي العبارة هذه ما تجيش. وتعرف امين هز للفرع نتاعو. voilà، الفلوس لازمها تتعدى على بنك عادي الفرع ومن بعدها تمشي للبنك المركزي. حتى كي تجيب انت 10 مليار دوات للبنك المركزي يقول لك راني ما نقبلهاش. donc هذايا الموضوع اللي لازم، النقطة اللي لازم نوضحوها. donc كما قلنا ملف واحد وصل، تخدم، تبعث، يعني الفلوس نتاعو وصلت الفريق الجزائري بالعملة الصعبة ولا في طريقها غاديك. en tout cas الملف تسكر في البنك المركزي بالنسبة للملف هذا. على فكرة الملف هذا المصدر نتاعو، يعني رقم الحساب نتاع المصدر هو نتاع شركة تونسية خاصة، ماهوش الحساب نتاع النادي الافريقي. ونفهموا لهنا علاش، خاطر كل الحسابات البنكية نتاع النادي الافريقي فيها عقل. donc النادي الافريقي ما ينجمش يستعمل الحساب نتاعو، ال compte نتاعو، باش يبعث الفلوس ويحرك الفلوس. في الحالة هذه فما برشا سؤالات قاعدة تتطرح، يقول لك وين صار ال blocage بالضبط البارح؟ هل انه البنك الوسيط هو اللي كان فيه المشكل؟ هل انه الملفات الاخرى ما كانتش حاضره 100% كما الملف الجزائري؟ رغم هذا انه نعرفوا الكاتب العام الافريقي اكد انه كل شيء تبعث على احسن ما يرام في الشكل اللازم، من هنا للخميس كل شيء باش يخلط لاصحابه. هذا حسب كلام الكاتب العام للنادي الافريقي. اليوم وضعية الافريقي واضحه، باش يستنى حتى النهار 25 جانفي الجاي موعد افتتاح الميركاتو الشتوي، ووقتها باش يتمكن من تاهيل الملاعبيه نتاعو. ومن هنا لوقتها 8 ولا 9 ماتشات باش يلعبهم في البطوله، باش يلعب النادي الافريقي من غير المنتدبين الجدد نتاعو، في انتظار كما قلت لك يتحل الميركاتو الشتوي وتتحل المشكلة هذه الكل. ان شاء الله ازمة وتتعدى. النادي الافريقي كي يبدا في forme راهو ديما نقولها ونعاودها، ال championnat كلها محلاها وال championnat كلها في forme. وجمهور النادي الافريقي اللي يسمع فينا الصباح، ان شاء الله بقدر ربي سنة يعدي النادي saison استثنائيه. كي يبدا الافريقي في forme، يبدا l'Étoile في forme، CSS في forme، CAB، كل كي يبداو في forme تعدى saison ممتازة جدا. واحنا